افتح بقى. يلا حط بقى. يلا حط بقى. هي بتاكل؟ الله. من دي تمام بقى؟ اه حط كمان. ايه مايس؟ انت بتحط لها ايه؟ مايس. هو ايه ده؟ يحبه. انت بليته حشم الميه. لا كفايه كده كفايه كده. احنا عندنا واحد صغنانين. واحد صغنانين؟ هي شبعت خلاص. ستاتو عشان عندها تمانية. دينها تمام ودينها عندها سمت. Bueno.